السلام عليكم هاي متابعين، شلونكم؟ شخباركم؟ جيتكم فيديو جديد، معكم امين. وهذا الفيديو لازم ينزل السبت لو لحد، بس الاضاءة سوت فيها دقة ناقصة فصورت اليوم. وقبل لا نبدأ في الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتنطونا لايك وترحموا على شهداء غزة، ونبلش بأول فيديو. شلون كنت تابعني على هذا حسابي الثاني؟ الله لا يوفقك يا وجه القرد، الله يقطع ذا الوجه، لعن الله هذا، استغفر الله، كانها زحلفه مترمله يا الفاشل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شنو هالمخلوق الجديد؟ شباب، اللي ما يعرف السعلوة، هاي السعلوة مثل ما تشوفون. طبعا انا ما اتنمر عليه لان هو هاي خلقة رب العالمين، بس هو دا يلعب بيها. خلينا نكمل الفيديو. تحول من سعلوة الى مطي، مدري مطي مضربة بسعلوة، والله ما ادري، هسه ما اعرف من عندك. لا انت مرة، لا انت زلمة، والله ما اعرف. يعني هسه انت تحس بنفسك؟ والله من شفتك خجلت من نفسي، تغطيت ب70 بطانية وخجلان، لحد الان خجلان من نفسي. شبيك؟ شبيك رحمة الدين؟ ان شاء الله الله يشفيك ويخلصنا من عندك. خلينا نشوف المقطع اللي وراه. الله ادالك عقل، الله ميزك يا حيوان، يا حيوان، الله ميزك. ها تفضل. يعني الزلم كلها تحولت نسوان، كلها تحولت نسوان. هسه هذا ما عرفنا زلمه مرة، عنده يضحك، يضحك علينا، يضحك على نفسه، يضحك على رب العالمين. شو السالفة؟ والله احنا على ابواب الهاوية. رب عجل يوم القيامة، لان كلها تحولت، فريقنا خلاص. لا لا يا الحبيب، لا لا لا، هد هد هد، relax. شوف المقطع اللي وراه. شوفوا هاي الراكبة عليها اللقنية، هم عليها يعني راكبة عليها لقنية، يعني حلوة. مو تجيني واحدة مكيجة وحاطة كيلوان حمرة وباطرة، لو يجيني واحد لا هو وليد لا هو مرة، ما عرفنا من عنده كل شيء. شوف هاي بنية حلوة وراكبة عليها لقنية، بس لو مغير المكان، بس هو مكانكم المطبخ يعني. يعني همات حلوة وهمات تقدم رسالة انه المرأة مكانها المطبخ. الله ان شاء الله يحفظها وتوصل الرسالة انه مكان البنات بس المطبخ. اسمع، والله العظيم، شوف والله العظيم لا تخلي يصير الدم يوصل للركب، سمعتني ولا لا؟ شفت شغله وياكم. اشوف المقطع اللي وراه. فيش فايدة، فيش فايدة. يعني صار لي ساعة صافن بيش، يعني شيء طبيعي بيش ماكو. والغاية من الفيديو، تريد تشوف لنا شيء، يعني ايش دشفول. شفنا الفناجين حتى طلع نصه شفناه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما تشتم ريحة الجنة، اللي كاسيات العاريات بس ما تشتم ريحة الجنة ولا تدخل الجنة. طبعا اللي ما تابت، وإن شاء الله تتوب وترجع إلى الله، لأن احنا على أبواب يوم القيامة، وإن شاء الله تتوب. ونشوف المقطع اللي وراه. انت اخوي ما جابتك امي. ليش؟ مو امي ما تجيب زباين. تعطيه جابتها. خاطري الكلمة ودي أقولها، بس يقال لا صعبة هذه، لو قلتها راح أنسجن، خليني ساكت. شو يسوي بالله بعد بيكم؟ عباك فضائيين، يعني لو أنا منكم كان هسه ساكت بالجامع. اصلي خماه اصور اهين نفسي النوب. فيديو هذا كلش ما افتهمت من عنده، من البداية للنهاية كلش ما افتهمت من عنده. شنو السالفة؟ والله ما ادري. خلينا نشوف المقطع اللي وراه. دحج علي، لا تفكر حالك نادر، ترى السوق مليانة قنادر. الذي لا يراني نورا فعيناه لا أراه ترابا تحت قدمي. لست عديمة الجواب، فلكن الأسود لا ترد على الكلاب. كنترول، توزيع قصف جبهات. كنترول، وزع لهم حفاضات وحليب. طيب، حتى الحليب ينمو سنونهم شوي، يعني يعدلها. يعني انا من كنت بقصتشن كنت ابالي ابو ظبي زلمه او رجال، طلعت قناه على التلفزيون. يا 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 يا، شوفوا شلون. يا انا وين ادري؟ ايش مدريني؟ الاهل وين؟ يعني من اول ما فتحت القناه لحد الان اقول الاهل وين؟ صدق الاهل وين؟ يعني لافترض لان يتيمات، يعني ماكو واحد يرشدهن، واحد من عشيرتهن يعني يوجههن على الطريق الصحيح. هذا اصلا راح ياثر على المجتمع، يعني اي واحد يشوفهن راح يقلدهن، لو حتى انت كبير، حتى ذيك ام المنفسجية هم حتى كبار قلدوها. صدق شديد، من الله يشفيكم ان شاء الله. كضوا جهيلكم، ربوهم زين. خلينا نشوف المقطع اللي وراه. اللي قالوا لي يا معود سووا مقلب بالكاشي، يا معود سووا مقلب بالكاشي. اليوم لا، جيتكم بلعبه جديده بالسجاده. هذا المقلب سويته بالسجاده، لا تقولوا لي بعد سوي مقلب بالكاشي. اقطع. Oh my God. والله انت اكبر مقلب بحياتي، اكبر مقلب بحياتنا بوجودك في ال social media وبالتيك توك خاصة. والله شو اقول له؟ هذا شو يحس منه؟ شو يحس بنفسه؟ يعني شو يحس هذا؟ بتقول لي شو يحس؟ انا من يمي خجلت، يعني ما يخجل على كفره، على طوله، على لحيته؟ ما يقول باكر عقبه الناس شو تقول علي؟ انت فاهم الموضوع، المقلب غلط. انت هيك لعبت نفسنا، هيك يسمونه خبال مو مقلب. والله مو مقلب، هذا اخبال. والله دولة ما ظلت عندهم شرف او كرامة ابد. يعني شو اقول لهم؟ تاقول لهم والله ما ادري. شوف المقطع اللي وراه. الله لا يوفقك. الزمه الزمه الزمه، كفه كفه. حجي حجي، انت عريس مو عروس، مو عروس، عريس. والله الحجي فاهم الموضوع الزواج غلط، حسباله هو العروس، ما ادري هو يريد يتحول، بس فات الاوان، فات الاوان حجي. والله حبايبي، عوفوا جهالكم وكضوا ابهاتكم. والله شو نسوي هسه احنا؟ نكض الصغير يطلع لنا الكبير، نكض الكبير يطلع لنا الصغير. والله الله رب العالمين يقلب الدنيا، ما نسويها ضحين، تجي يوم القيامة وتاخذنا. خلينا نشوف المقطع اللي وراه. شفنا كل شيء، والله كل شيء شفنا. نسوي هيك، شوفوا شوفوا، شوف صديقتها مشلحة رايحة، يعني هذول اهلهم وين؟ شوف هذيك امها تضحك عليهم تشجعهم. ما اقول الامهات واهلهم وين؟ طلعوا هم يصورون بيهم ويشجعون بيهم. هنا أنا انتهى الفيديو، وان شاء الله عجبكم. وقبل لا ننهي الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتعطونا like وفي الله.